الأولين. بالشهر الرحم ما بيقطع وصيلو شوفي بعيون الغدار الدنيا بتشهد. واقفين سكاري، واقفين محترات الدنيا في صوت اللي عملوها، ونحن رح نبلش منها ونوقف السكاري ومحاسبة السياسة. إذا عشت بتحبوا السيد الرئيس بدي نطلع نطرش أبو حافظ، أبو حافظ، برافو الشمسات، برافو الشمسات، برافو. هلا رح نقول سوريا صغارة وكبارة، عدي طفلة بالشعرة، سوريا بدها، سوريا بدها، من هالعين ومن هالعين. شكرا روسيا، شكرا الصين، من الفيتا جبنتنا، سوريا بدها، سوريا بدها. يا حامد لا تتحدى، سوريا ما لك أدى، جال الموت بتتحدى. يحيى، يحيى، يا حامد لا تتحدى، سوريا ما لك أدى، جال الموت بتتحدى. يحيى، يحيى. ايوه انا ماني عم بسمع، عم بحكي على الميكروفون ما بعرف، بس ماني عم بسمع. يلا على فكرة الايدين اللي انا شايفه مرفوعة على فوق اللي بحب سيادة الرئيس محدودين. يا جماعة نحن بنقبل الشغلة ما بيحبوه، نحن بنعمل نحن الشغلة اللي فوق. يا جماعة هنسأل بدنا نشعلهم، انت بتجيني بالقذيفي بدنا نشعل على. يا جماعة بيت بيتهم. لك الله الله على الناس، الله الله على الناس، البحر ياسد حتى الموت، البحر ياسد حتى الموت. الجيش السوري على الراس من اللي حامي الناس، ولا من خدك ينبعثوا يا ويلي مش بالي. لك بدنا اولى بدنا نصيح، اولى بالعرب الفاصح، ابو حافظ ما بيجي عرسان الدنيا، احمد الاخر. هذا البطل اللي فات على الخاسئين، هذا البطل اللي فات على الأبهوت، هذا البطل اللي تحدى الموت. نتنكر على من يعاديه، وإن كنا سنقاتل سنقاتل المتعاملين. سنقول شيئا واحدا: نحن معك يا بشار الأسد. سوريين ورح نضل شعب العز بعين الكل، سوريين ورح نضل شعب الحر ما ينزل، سوريين ورح نضل نحن الدار كبار المهتم من ألف بشار، نوفي بالعهد ونكون بعين الكل، سوريين ورح نضل شعب الحر ما ينزل، سوريين ورح تعال تعال.